مساء الخير. النهارده ان شاء الله ماتش الاهلي وسيمبا الساعه 10 بعد اقل من ساعتين من دلوقتي. هنتكلم في توقعاتنا للماتش، هنتكلم الاهلي ممكن يبدا ازاي، تشكيل المناسب ومن وجهة نظرنا، وكولر هيعمل ايه. آه، رأيي الاهلي يبدا الماتش ده زي ما نهى الشوط الثاني في ماتش الذهاب، يعني زي ما نهينا الماتش هناك باستثناء تغيير واحد بس، بلاش طاهر وحط بيرسي تاو. يعني نهى الماتش هو زي المرة اللي فاتت أو الماتش اللي فات، ماتش الذهاب. مصطفى شوبير، محمد هاني، ربيعة، عبد المنعم، معلول، كوكا، مروان عطية، قفشة، وقدام رضا سليم، وبيرسي تاو، وكهربا. ده أنا شايفه التشكيل المناسب والمتناسب وأمثل تشكيل نبدأ بيه النهارده، اللي احنا نهينا بيه الماتش اللي فات، والاهلي شكله اختلف تماما لما لعبنا باللعيبه دي. حسين الشحات ممكن يبقى تغييره حلوه الشوط الثاني. حسين الشحات بعيد عن مستواه بقاله فتره، بس لعيب مهم وهتبقى تغييره كويسه. موديست ما يبداش، يعني انا رايي موديست ما ينزل، حتى ما ينزلش اصلا، يعني موديست ما يبداش. احنا بنخسر، يعني موديست لو لعب احنا بنخسر المهاجم الفريق وبنخسر الجناحين. الجناح بيحاول يلعب مكان موديست، وما يبقى معاك كرة الجناح مش عارف يلعبها لمين، مفيش محطة. وقفشة اتطور بشكل كبير قوي الفترة الأخيرة. قفشة بقى مختلف، قفشة مهم جدا يبقى موجود في الملعب. وكان رأيي الثنائية كانت ثنائية حلوة قوي لما كان بيلعب إمام وقفشة مع بعض. هنيجي للمستبعدين من ماتش النهاردة. الشناوي طبعا للإصابة، إمام عاشور للإصابة، وسام أبو علي إصابة، كريستو وجهة نظر فنية. كريستو وكريم فؤاد وخالد عبد الفتاح. كريستو لغز كبير قوي في الاهلي، كولر مش مقتنع بيه، بيقول عليه لاعب متكاسل ما بيدربش كويس، مع ان في تونس اللاعب كان صعد بقوه وكان ناشئ قوي جدا. حتى ما نزل يعني الدقايق البسيطه اللي نزلها مع الاهلي ليه شكله، يعني ولو خد فرصه هتبقى حاجه كويسه نتفرج عليه نشوفه. اللاعب ده هنخسره. ده بالنسبه لماتش الاهلي وسيمبا، ده توقعنا الشخصي. بس من وجهة نظر كولر، اتوقع وجهة نظر كولر هيبدأ بأكرم توفيق، شوبير اكيد، واكرم توفيق، وربيعة، عبد المنعم، معلول، كوكا، عطية، السولية، حسين الشحات، بيرسي تاو، موديست، زي ما بدأ الماتش الذهاب. والتشكيل ده هيضيعنا، يعني هيضيع لنا وقت كبير. سيمبا فريق مش سهل، الماتش مش سهل خالص، ونتيجة 1-0 كويسة، بس مش هي النتيجة اللي تضمن لنا الماتش. سيمبا راح علينا كتير، سيمبا بيشوط من بره كتير، الكور الثابتة خطر علينا. الماتش مش هيبقى سهل زي ما متوقعين، والماتش يقلق. لازم اللعيبة تاخد الماتش بجدية، الماتش مخلص. سيمبا عنده حارس مرمى كويس، عنده في الدفاع عنده لعيب كويس، خط الوسط بتاعهم كان مخترق خط الوسط بتاعنا. ده بالنسبة للماتش، انا اتوقع الاهلي هيكسب ان شاء الله 3 ونصعد نص النهائي. دي اول حاجه معانا. في حاجه تانية، كنت اتكلمت امبارح عن موضوع تركي آل الشيخ والزمالك واللي حصل والمتحدث الرسمي. هو مبدئيا احمد سالم مسح البوست بتاعه، مجلس اداره الزمالك ما طلعش يتكلم. في جمهور من الزمالك زعلان مني. انا بحكي حاجه حصلت، لو حصلت من اي فريق في الدوري هطلع اقول. الموضوع الموضوع لازم يتحكي. احنا بنحكي الاحداث اللي بتحصل، احنا بنتكلم في احداث رياضيه بتحصل. الموضوع مستفز.
شكل الزمالك بقى وحش، احنا بنتكلم عشان كده. شكل الزمالك، انت تركي آل الشيخ طالع يتكلم امبارح تقريبا، يعني داخلين في 24 ساعة من الموضوع. فين المتحدث الرسمي بتاع الزمالك؟ فين حسين لبيب؟ فين مجلس إدارة الزمالك؟ انا البوستات بتتمسح بص ورا التاني، وجمهور الزمالك زعلان. طب انت زعلان من ايه؟ احنا بنتكلم على شكل فريقنا، شكل فريق مصري. في فريق مصري اتهان بسبب مجلس ادارته، فاحنا بنتكلم من وجهة النظر دي. اطلع رد. انت بتتكلم دلوقتي اللي مفيش اي حاجة، وانت رفضت تلعب الماتش. على فكرة احنا كنا واخدين موقف من كام يوم، وممكن نرجع للفيديو بتاعنا اللي احنا رافضين الماتش يتلعب في السعودية. الاهلي وافق وبعد جواب اللي هو وافق، والزمالك وافق، واحنا رافضين الماتش يتلعب بره مصر عموما، ما ينفعش. بس احنا دلوقتي بنتكلم، انت حبيت يعني المتحدث الرسمي باسم الزمالك احمد سالم ومجلس اداره الزمالك وعمرو الجنايني وناس كتير محسوبه على الزمالك حبوا يعملوا لقطه، فاللقطه دي ردت في وشنا كمصر. احنا بنتكلم دلوقتي على سمعه كره مصريه. هو لو الموضوع ده مش حقيقي وكلام تركي آل الشيخ غلط، كان حسين لبيب ولا مجلس اداره الزمالك ساكت كده، عاملين اللي هم ولا هنا ولا اي حاجه ولا في كلام لا، كان طلعوا هللوا. وبالمواقف المواقف اللي ملهاش لازمه دي، انا بوجه رساله لمجلس اداره الزمالك واحمد سالم. المواقف والبوستات واللقطات البطوليه اللي هي ملهاش اي لازمه بترجع التعصب. احنا مش عايزين تعصب. احنا في الفيديو بتاع ماتش، الفيديو بتاع الاهلي والزمالك اللي كنا بنتكلم فيه على نقل الماتش، احنا بنتكلم اول مره جمهور الاهلي والزمالك يتفقوا على حاجه واحده، اللي الماتش ما يتلعبش ورا مصر. انت ليه بالبوست بتضيع زياره الاهلي للزمالك؟ والزمالك كان هيزور الاهلي، والموضوع بقى الطف من ايام مرتضى منصور. دلوقتي مرتضى منصور طالع يتكلم وكل الناس بتتكلم. طب ليه نرجع؟ ليه بترجعنا خطوات ورا؟ يعني ليه بتعملوا كده؟ بدل انت كنت على حق يا احمد يا سالم، مسحت البوست ليه؟ وعضو مجلس الاداره عمرو ادهم بيأكد الموضوع بكلام احمد سالم. إيه؟ يا مجلس اداره الزمالك، بعد اذنكم لرد على كل اللي بيحصل ده، نزلوا خطاب رفض لعب الماتش في السعوديه عشان ننهي الجدل ده. اشوفكم ان شاء الله بعد الماتش، وان شاء الله الاهلي هيكسب 3. سلام.